ميمو ما في مبرر لكل هاي الافكار اللي براسك. حياتي يا ريت اقدر افسر لك شو عم بحس من جوا. هلا اذا بدك تعصبي وتتضايقي وتتناشفي مشان الحاسة السادسة تبعك، مشان اعرف. لك نور، انت مش منتبه على حالك قد ايه صاير هيك متلبك وعصبي كل الوقت؟ okay، لستة المعازيم مش مفروض انه انت محضرها من قبل الخطبة؟ محضرها والله، محضرها من قبل الخطبة، بس ما كتبتها. تفضل، بعد لهلا ما كتبتها. شفت اللبكه اللي فتنا فيها؟ خلص بوعدك بس اوصل على البيت قبل ما اساوي اي شيء رح اكتبها. خلص تكرم عينك. شايف حالك كيف عم تحكي؟ كأنك رايح تعمل فرض مش من قلبك.